قمه الوقاحه. اسماء بيوتي جالسه كتقول توحشت والديا توحشت عائلتي، وانا كنتسنى غير تقول عكوزتي، كنتسنى غير تقول موت راجلي. ما قالتهاش. واش غتشجعي وحده اللي جالسه كتبارك العائله ديالها وجالسه كتبارك لما وجالسه كتبارك لخوتها وما قدراتش تزيد راجل يبارك لما؟ مسابقات ايوا لا ديال الحقيقه ديال دوك المسابقات. انا هذا الفيديو هذا بغيت نخليه دوك اللي كضربهم النفس على اسماء بيوتي. انا بغيتك انت الله يجازيك بخير، بغيتك دابا تسيري تنزلي في الكومونتير وقولي لي راك انت حاضي اسماء بيوتي، راك انت حاسده، ولكن بعد ما تكتبها لي سمع هاد الهضره اللي غنقول لك، هاد الهضره اللي كنقول دابا، هاد المسابقات اللي كتنظم دابا اسماء بيوتي والعيوب اللي بينت لكم ديال هاد المسابقات والسلبيات ديال هاد المسابقات والناس اللي كتحتقرهم اسماء بيوتي، فهموني انا غير هاد القضيه هادي. دابا دوك الناس اللي كيهضروا على اسماء بيوتي كل وحده شنو كتقول فيها، واش دوك الناس كاملين غادي يكذبوا؟ والا كانت اسماء بيوتي وليه صالحه ولا نبيه من الانبياء الله اعلم. ما شفتكم نتوما راه قررتوا نتوما. ندوز للموضوع ديالنا. صونات ليا واحد الصديقه ديالي قالت لي راه اسماء بيوتي دارت واحد الفيديو، انا قلت لها يا اخ باقي جديد ديالي هذيك، قالت لي راه شفت واحد الحلقه انا اللي ما عجبتنيش. انا قلت لها ديك الفيديو اللي دارت اسماء بيوتي شنو فيه؟ قالت لي نهار العيد كتبارك الوالده ديالها وكتبارك لخوتها وراجل حتى هو كيبارك العائله ديال مراته، زعما العائله ديال اسماء بيوتي، ولكن الوالدين ديال الراجل ما باركاتش لهم، يعني جوزتها ما باركاتش لها. قمه الوقاحه. انا ما غادي نعيرك ما غنسبك ما والو، ولكن اكبر ضربه اللي غتجيك عند الله سبحانه وتعالى. انا السخط راه مسخط الوالدين راه ما كيطفروش، كون على اكيد. يعني مازال في الدنيا راك فرحان الفيلا، ولكن كون على اكيد نهار غادي تكمل الفيلا وغادي تنعس غتريب لك على راسك لانك انت مسخط الوالدين. يعني قمه الوقاحه صاحبي. مراتك يعني نهار العيد جالسه كتبارك لما وجالسه كتعيط لخوها، وباش ضحكني انا داك الزوج ديال اسماء بيوتي كيقول نسيبو زعما خو اسماء بيوتي كيقول فين اخويا لاباس كلشي بخير، والوالده ديالك اصاحبي ما قدرتي تصوني عليها، الوالده ديالك اصاحبي ما قدرتي تبارك لها، الوالده ديالك اصاحبي اللي حملات بك 9 اشهر. انا عارفكم غتنزلوا عندي غتقولوا لي انت حاضي اسماء بيوتي، ولكن لا، بما ان اسماء بيوتي جالسه كتضحك على العقول الضعيفه انا غنحبسها. الحق ديك السيده منافقه من المنافقات الكبار. نقول امك خايبه، نقول امك ظلمات اسماء بيوتي، ولكن شكون اللي قراتك وشكون اللي كبراتك وشكون اللي حملات بك وشكون اللي هزاتك في كرشه 9 اشهر؟ وقيلا هزاتك اسماء بيوتي ياك. اسماء بيوتي راه كون لقاتك ناقصاك رجل ولا ناقصاك ايد راه ما تعرفكش وليدي، ولكن شكون اللي غتعرفك؟ غتعرفك امك، غادي يعرفوك والديك، غادي يعرفوك خوتك اللي جيتي ضدهم على قبل مراتك. انا ما كنتش باغي ندوي عليك، ولكن انا ديك الصديقه الله ياخذ فيها الحق ورات لي واحد الفيديو ديالك. قمه الوقاحه. اسماء بيوتي جالسه كتقول توحشت والديا توحشت عائلتي، وانا كنتسنى غير تقول عكوزتي، كنتسنى غير تقول موت راجلي. ما قالتهاش. بحال هاد النوع هما اللي كيزيدوا ولادهم يدوا الامهات ديالهم ولا الوالدين ديالهم لدار العجزه، بحال هاد النوع ديال اسماء بيوتي. ودابا الله يرحم لكم بها الوالدين، غير شرحي لي هذه اللي غتعايرني دابا، هذه اللي غتعايرني تقول لي انت حاضي اسماء بيوتي. ما معنى اسماء بيوتي جالسه كتبارك الوالدين ديالها وما قدراتش تجبد عكوزتها مات راجلها، وداك راجلها علاش ما قدرش يجبد الوالده ديالو؟ واش نسيتي امك اللي رباتك اصاحبي؟ واش نسيتي امك اللي كبراتك وشرباتك توليو عندك قرون؟ طلع لي الدم ونعم الكلمه، على حقاش حنا عقول ضعيفه. انا ملي شفت داك الفيديو دخلت لي كومونتيرات ديالها يعني من باب الفضول، انا قلت زعما غادي نشوف الناس غادي يقولوا لي علاش ما جبدتيش موت راجلك. مع كل اسف يعني كل وحده كتقول لها اسماء بيوتي انت هادي انت، يعني الناس كيذكروها غير بالخير، ولكن هاد الناس واش نتوما راضيين واحد الانسانه اللي غادي تقطع صله الرحم بين راجلها وبين امه؟ ها قولوا لي كيف يعقل؟ دابا نقولوا انا مزوج بشي وحده بحال اسماء بيوتي، مازال مزوج بمراتي انا مشهوره، دير فيديو تبارك الوالدين ديالها وما تباركش لي امي، انا راه غنشد الوالدين ديالها ونقول لهم سيروا الله يحرق جدود امكم وغنطلع عليهم. الوالدين ديالي انا ما كل شيء اصاحبي، وانا باش قتلني انا راجل. يعني جالس كيهضر مع نسيبو زعما خو اسماء بيوتي وجالس كيقول لي فين اخويا لاباس كلشي بخير، يعني بحال هما اللي مكبرينك بحال هما اللي مربينك. راه نهار شي يقول لك واحد القضيه نهار غطيح ولا نهار غدير شي حاجه في بنتهم والله ما يعقلوا عليك، ولكن شكون اللي غادي يعقل عليك؟ ديك امك اللي مسحتو بها الارض لا انت ولا مراتك وشوتوها باللي سوا واللي ما يسواش. اسماء بيوتي اللي باركه كدير فيديو ديك المره وجالسه كتعاود الناس الفضيحه وجالسه كتشوه عكوزتها. هاد الناس هادو شنو بغيتيهم يديروا ليك؟ ياك ما بغيتي واقيلا يدقوا على عكوزتك ويصيطوا على الراس. ما فائده لهذا الفيديو؟ علاش كتعاودي لينا المشاكل ديالك؟ انا عرفت الحل ودابا غادي نقول لك شنو علاش درتي هاد القضيه كامله. على حقاش الفيديوهات ديالك كانوا كيضربوا لك غير 1000 2000، قلتي حقه ما حقه غادي نشوه عكوزتي وغادي نمسح بها الارض وغادي نشوهها باللي سوا واللي ما يسواش باش تزاد الشعبيه ديالي، باش نعاود نضرب الالاف ديال المشاهدات وباش نعاود نربح 14 مليون شهريا، ومن هنا ننظم مسابقات اللي ماشي قانونيين وماشي شرعيين.
هذه هي الخطه ديالك. الا كنتي اختي باغا تعيريني سير عيريني خذي راحتك، ولكن جاوبيني عيود باش تقول لي لا سير الله ينعل سير الله يترك سير، وانا عارف ما غاديش تعيروني، انا عارف واحد النسبه كبيره ما كتعيرنيش، انا كندوي غير على ديك 0.0001%. قولي لي السبب علاش اسماء بيوتي ما ذكراتش اغوستا في الفيديو وذكرات العائله ديالها، وعلاش الزوج ديالها حتى هو ما ذكرش مو ما ذكرش باه ما ذكرش خوتو. عطيني الجواب ديال هذه القضيه هذه. ديك الساعه اختي مسحي فيا الارض، عطيتك الموافقه فين تعيريني ومسامح لك في الدنيا وفي الاخره. ولكن بما انه غادي تقولي لي غير انت راك حاضي، راك انت حاضي اسماء بيوتي، راك انت هادي راك انت اختي، بلا ما تقولي لي هذه القضيه هذه الله يرحم لك بها الوالدين، جاوبيني ولا سدي فمك. هادشي اللي غادي نقدر نقول لك، عطيني شي جواب منطقي ولا سدي فمك. بحالك انت اللي كتشجع الناس في المنكر ديالهم، بحالك انت اللي كتشجع الناس يدوا الوالدين ديالهم لدار العجزه. ورغم ذلك كاع الدلائل اللي عطيتكم وكاع الهضره اللي عطيتكم على اسماء بيوتي غتدخلوا عندي غتقولوا لي اسماء بيوتي بزاف عليك انت حاسده، واسماء بيوتي كو كانت مراه قالت واحد الهضره انا اللي يلا صونت عليه واحد الانسان اللي ما غاديش نذكر الاسم ديالها، قالت لي اسماء بيوتي راه ديجا كانت دارت فيديو وقالت بنادم خدام 30 عام وما قدرش يوصل داكشي اللي وصلت لي انايا. يعني بنادم خدام 30 عام وما قدرش يدير الفيلا والطوموبيل ب 64 مليون كيف ما درتها انايا. انا نقول لك باش درتيهم اسماء بيوتي، اول حاجه درتيهم بالشوهه ديال عكوستك، ثاني حاجه درتيهم بالمسابقات اللي ماشي قانونيين وماشي شرعيين وكتضحكي على عباد الله، ثالث حاجه يعني لي فيديو اللي كديري راكي عارفه يعني راه 14 مليون شهريا الله يسهل عليك، ولا كنت حاسدك الله ياخذ فيا الحق. اختي نصيحه مني، بغيت تتبعي شي واحد، بغيت تتبع شي وحده، شوف الاخلاق ديالو كيفاش دايره، شوف واش كيتساعد مع عباد الله، شوف واش كيعاون عباد الله. والله القسم اللي كيصونوا عليا نوامل، يعني ما خديتش الموافقه ديالهم، انا ماشي من الاخلاق ديالي نسمعكم شي حاجه اللي ما خديتش الموافقه ديالها. كيقولوا لي ديك اسماء بيوتي مشينا طلبنا مشينا زوقنا وما بغاش تعاوننا، متكبر علينا، يعني التكبر مخير في قنيطره، عارف بان اسماء بيوتي كتكبر على عباد الله. اذا علاش اختي كتمشي تنزلها عندها في لي كومونتير وتشجعها؟ راه كديروا ليها كرون. واش غتشجعي وحده اللي حرضات راجلها على مو؟ واش غتشجعي وحده اللي جالسه كتبارك العائله ديالها وجالسه كتبارك لمها وجالسه كتبارك لخوتها وما قدراتش تزيد راجلها يبارك لمو؟ اول حاجه راه راجلها اللي ماشي علامه استفهام باش ما نخليكش من تشدني، باش واخا دعيني ما عندك مناش تصور. يعني راجلها كان عليه تا هو يقول انا هاد الجو العائلي توحشت امي اللي حملات بيا 9 شهور، توحشت خوتي هادي، ولكن هو لا، هو تا هو شنو كيقول توحشت مت مراتي هادي، بحال مت مراتك هما اللي كانوا مكبرينك. لا حول ولا قوه الا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل. الا كانوا بحال هاد الابناء هادو حسبي الله ونعم الوكيل. يا ربي تعطيني العقر، لا كانوا الولاد غيخرجوا لي بحال هكذا الله يعطيني العقر، ما عندي ما ندير بهم. على كل الاحوال انا عطيتكم دابا غير نظره مختصره، يعني الله يرحم لكم بها الوالدين، ان اسماء بيوتي غنقلصق فيها بحال الظل ديالها، تنبين لكم الحقيقه ديالها، على حقاش ديك السيده جالسه كتنصب على العقول الضعيفه، ديك السيده جالسه كتطلع على ظهركم، وفي الاخر ملي طلع شنو غتقول لكم؟ داكشي درتو انا بعرق كتافي، داكشي خدمت عليه، داكشي تعبت عليه، ولا حول ولا قوه الا بالله. يعني بين يوم وليله دارت الفيلا ودارت الطوموبيل ودارت الدار ودارت وجالسه. اش غنقول لكم؟ نتوما عقول ضعيف وتستاهلوا اي حاجه كدير لكم اسماء بيوتي، على حقاش نتوما هما اللي بغيتوها لريوسكم. والسلام عليكم. سمحوا لي الا قلت شي حاجه ماشي تالي، وشكرا لاي واحد بقى كيشاهد الفيديو من الدقيقه الاولى حتى للدقيقه هذه، وبالسلام عليكم.